اللي ما عندوش مع خوتي والدي راه ما عندي ما ندير به، اللي ما عندوش مع عائلتي مع الاسرة الصغيرة ما عندي ما ندير به. وانتم صغار كتسمعوا واحد الهضرة على والديكم، كتسمعها وما كديرش بالك، فهمتي؟ ولكن كتكبر كتفكر باللي واحد السيد قال في الوالد ديالك ولا في الوالدة ديالك واحد الهضرة، كتحقد على داك بنادم. est-ce que الوالد ديالك يا اما كان فقير، الوالدة ديالك واقيلا مريضه، ما كيكونش عندك مع داك الشخص، كتنفر من داك الشخص ملي تشوفه. وقال في والديك مثلا شي هضره ماشي هي هذيك، ديك الهضرة كتبقى لاصقه لك في الدماغ في اللاوعي. واحد النهار كتفيق كتبدا تفكر، كتحلل ديك الهضرة، كتقول فلان قال في الوالد واحد الهضرة، ولا فلان تا قالت في الوالدة واحد الهضرة وخاصهاش تقال هادي شي 15 عام ولا 20 عام. كنا صغار ما كناش فاهمين، ولكن ديك الهضرة اللي قلتي هادي 20 عام بقات لاصقه في الدماغ. كنتي كتقولي في الوالدة هضره ماشي هي هاديك، وهذه هي لقاتها عليا ما غتلقانيش كنسولك عليها، غندوز ما نهضرش معاك. علينا صغار ما كنا فاهمين والو، ما ننساوش اللي وقف معانا، كنقدسوا دوك الناس اللي قالوا فينا كلمة زوينة واخا ما كنهزوش تليفونهم سولوا فيهم، كنقدسوا دوك الناس اللي زرعوا فينا روح، اللي عاملونا زوين، اللي هضروا في الوالدة زوين، واللي وقفوا مع الوالدة. كنقدسوا دوك الناس اللي هضروا مع الوالد زوين وداروا معاه زوين. الوالد والوالدة قاساو عاناو باش يكبرونا، ضربوا تماره، شحال من دمعه دمعوا، شحال من مرة كنلقى الوالدة كتبكي بوحدها. دابا هاد الهضرة ماشي ديال السوشيال ميديا عارف، ولكن اللي تعم الفائدة، حيت اي واحد فينا غيكون عاش بحال هاد ال plan وهو صغير. تمنيت تكون العقل الباطن ديالي ما احتفظش بهاد الذكريات، ولكن مزيان اللي احتفظ ديالو، حيت بها تبنى موقف على بزاف الناس وعرفت بزاف الناس شنو نساوي. عليها كتلقاني ما نهضرش مع شي مع من والو، فهمتي؟ ماشي اي واحد غنهضر معاه، ماشي اي واحد غيجي عندي للدار ونبقى نضحك معاه كركر معاه. اللي ما عندوش مع خوتي والدي راه ما عندي ما ندير به، اللي ما عندوش مع عائلتي مع الاسرة الصغيرة ما عندي ما ندير به.